طعنا باللي تملكتنا دحندو صنحكم زينات سبورت ساعات حزي قريبه مس زينات سبورت ياريد قبر اغزابيرين مسارحتي ادم بمسكن ناب فلماي زيناي كسغر اب مبل 21 سمون قطمات سي بي بريمير ليج اثيوبيا لومي مقاله 70 درتا مس مچال كتغطميا تمالي بصوتا اثيوبيا مدن مس قدس جرجس جمارو زغبره مبل 21 سمون قطمات سي بي بريمير ليج اثيوبيا لومي 4 صوصات ككايدم اب ستاديوم ادما ساينس تكنولوجي مچال تغطم مقاله 70 درتا كاب حدغا مراد نمتراف اب تكايدو زلا صاري وسن صوتايم مچال ب30 نطبي شرشاي تركب كوينا مقاله ب21 نطبي مبل 10 تشدشه تسري علم اذا قطم ساعه 10 تخلته ككايدم صباح عربي مدرغنت شرم سي اثيوبيا نقد بانك فاسيل مسولو اليونيفرسيتي عديغرات صوتن ككايدين غانتا مانا 70 درتا بسنتايو منغستو فدرال داينا شبر سوبوقا نصوتان مجمارا مدلاو يركبو غانتا مدرغنت شره كفتات بمقرام ابكالاي مقراب شوتنا موصار ادل كل يخلو مغلا 70 درتا فصوم على موسس سنتايو منغستو سنتايو جول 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 مغلا 70 درتا بسنتايو منغستو بشكليتنا بزملكتو زعباتات كسجر كلخو دست عالم قبر مدهن شامبيون زور تግራይ بانك وغاغن 2018 عامه مرت كوينلو مرسايله بزرزر قربنا نزحالفو شمنت معلتات ندمكات مبل 51 عامت لكات 11 مخنيات بمقار كايد زقني قددم بشكلتا تور تግራይ بانكي وغاغن ربع كتما مقله بستخايدنا كتما وددر مفصم تاريخيبولم بولق دست عالم قبر مدن كاب فابريكا اديس مرحان تولوالو بغانتات دما غانتا مقله 70 درتا شامبيون خوينا ملم كاب كتما شرارو مبغسي بمقار نكتماتات زوا سمين معرب ماخل مبراقن شفينو كساب زوادو بمصح لتروع كتما مقله مزازوم يزغبر قدم بشكلتا تور تግራይ بانكي وغاغن لو عامت ابتناي مزازم شامنا مدرخ دما قال ابطا عام كاب ترانس إثيوبيا قدماي درجة بمحاز تعاوت لهم 7 كيلومتر بشفنا رحقات بركز ولا مفكر سبورت بشكلتا كتما مقله ابسترخبولو ناي مزازم ودر خال ابال غانتا ترانس إثيوبيا زخونه لغسه سلمون خال درجان تتوصى ريدوان صالح لما كاب غانتا مقله 70 درتا سالساي درجه حيزو ودر زاز يملم بدمر تقادمتي تور تግራይ بانكي وغاغن مزازمي كتما مقله نمصح نغولاغول ميداتات شرارو عد دعرو راهيان كتما مخنن حاوسو نخبرتي عقبتات كساد علقا منو قرب غبا عد قيحن عد مسون خالوتن بمسغاريوم كبير فتنا بمحلاف مزازمي مقله بصيحم زلام بماخرين معلتي لعلي 9 كيلومتر استغعازو زم تقادمتي بدمار لعلي 780 كيلومتر دما شفينام يم بحفشا وصيت بيጫ ماليا دما دست عالم قبرمدن كاب غانتا فابريكا اديس مرحانت ولوالو شامبيون قددم بشكلتا تور تግራይ خوينلم 50 شح بر وون تشلام خوينيم دست عالم كفتن زقني ابال غانتا ترانس إثيوبيا قبرمدن غرز غير خلاي درجان تتوصى تشلام 30 شح بر وون خوينلم فيلمون زرا بروخ دما كاب غانتا مقله 70 درتا ساساي درجه بمحاز تشلامي 20 شح بر كون كيللم كابزي قصيل قبل الميدا لغسه سلموني كاب غانتا ترانس إثيوبيا تعويتو زلم 25 شح بر وون تشلام خوينيم خلا درجه زوص ريدوان صالح 15 شح بر تشلمو ساساي درجه زوص فيلمون زرا بروخ دما تشلامي 10 شح بر كوينلم قبرمدن غرز غير دما كاب غانتا ترانس إثيوبيا انبسا عقب مخان تشلامي 20 شح بر خوينلم عوت خلته مدرخات فيلمون زرا بروخ حزون كاب غانتا مقله 70 درتا خلا درجه بموصا تشلامي 15 شح بر انت تخون شامبيون تور تግራይ دست عالم قبرمدن دما كفابريكا اديس مرحانت ولوالو ساساي درجه بموصا تشلامي 10 شح بر ون كخون كيللم بغانتات دما غانتا مقله 70 درتا يا شامبيون تور تግራይ 2018 عام تمرت خوينا زلم حزون كابز زعبازي كيوصانا زمزغبناي وصيت نزبلص سرح زلا عاليلوم تعوتي زور تግራይ بانكي وغاغن مرسايله بزرزر قربنا ندمكات مبل 51 عامت لكات 11 مخنات بمقار نزحالفو شمنت معلتات كايد زقني قددم بشكلتا تور تግራይ علته ربع اب كتما مقله بستخايد ناي مزازم وددر مفصم تاريخ يبلم دست عالم قبرمدن دما كفابريكا اديس مرحانت ولوالو بولق شامبيون نايت وددر خوينيم تقدادمتي غانتا ترانس إثيوبيا قبرمدن غرز غير ناي عقب لغسه سلومون دما ناي ميدا عوتات خوينا ملم قددم بشكلتا تور تግራይ كم صفحاتن ملكا مدراو اقمامطون خبي نيرو زبول تقادمتي دست عالم قبرمدن غرز غيرن لغسه سلومون عوتات مخانمون
موساس عرم الكاون دما حقوساتنا إلهم مجمرة بتعمي حقوس تسمعني أو خبتون زنارة خاب شرارة جميرنا أو مخنو تيخا مقالة زود شامبيون أو صبغ ينيرو أو زخنا حركات نيرو أيو وتأورد سايكل بالشاي قال كل نجار أكاتيت بجامعات بتعمي يا حبس زمالازي بقى نعيه مات قدم حجون سيدنا يرئه حجون كوسنا هلا تعمي دس دلنا زنجار زي قوصل اللي أزدل تعرف فكر له ذي حينيرو مزام عبيت تجاتينا تهذا ديرنا يا ترد ما لما يجمع يجزيل تحت فلاه إنه يو ناميدا قتل ملاب مساعد أنا بتعمي حبس كابزو تساخي ازوصيت زبلص لمدك نركبن حبون كنسن غيرنا يزولو زم تقادمتي نابز درجه نخبصحو ابغونا من زورو كله امسكينم طعم طنكرن خسرح يزغبرني مخنياتو زي بيچا الى حيزن يخو ያው ቀጻለ ኸዓ ጠንኪረ ሰሪሕስ ናብ ደገ ዝኸደሉ ዕድል ከመቻቺ ባዕደይ ማለት ኣብ ቀጻለ ለውድድር ድማ ያው በደንብ ጠንኪረ ሰሪሕ ያው ሃም ገይራ ካብ ዘለለኹ ንሽተይ ጠንኪረ ቢላ በደንብ ክጫወት ዋና ዓላማይ ጨዋታ ብጣዕሚ ደስ በሃሊ ነይሩ ያው ዝክብር እዚ ማልያ ከምፅ ዝኽኣሉ ከዓ ቅድሚኣ ደቂ ጋንታይ ልኮቸይ ማት ናይ ሙፅኢት እዩ ማልያ እዚ ከምፃ ዝክብር እዚ ከምፀ ዝኽኣሉ ናይ ደቂ ጋንታይ ንሰርሕ ለይሞ نوع مسكانة يقرأ. أزور الدر كعامة ودرات سبورت بشكلها تجري اتزعابين كأندن يزبلا كوميشن سبورت تجري مبرات هافتو بوجنن ساتفتي بزبلة عقمون زجم جمولن نايدج ودرات ونك رخبو عدل زخافة مخانو جالس أنا. التيميت قول ناي زم سبورتياتات عقمهم كعبيل زخلو خزون بزبلة سفح قطري نام عالم كنوركتول زخالنا مخنات كأن مخنات نايزم تروزي نايز كم زعينة وتصيت من قصاصي أبز من قصاص ندح زي ساتو فتوينهم زينا سات فهم توينا برقط أينت فولي كجبر كازخل عقم هكذا برتعتخل عقم زلوا زحش سبك تفطر تخلي بزود الدرس بالخيخة أبز ندح زي ساتو فتوينه already تي علامنا كنت يسكندر تنكلواتون تيم التكالاتون سوات كوت عين سويل كلب كتحس لزلكاي هونن أما جرشة نعلم توسعنا فترتك نفترك نقول إذا كنا جبرت هاي النادمة نوزي خمسة زولو عدلات كنسات فهم تخيلنا هنا ظهركم تملكتنا زينة سبورت ساعات نزيم مزمسل نيرومس زينة سبورت يا ريت يوري زاوية صنحة مسترفو مدلواتنا سنة يجزنا تمنخو ناب مسارحتي آدم حسايك مزيد